السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة ديال الفيديوهات متعلقين بالموديل ديالنا لوطوماتيك. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نديرو آخر إكزومبل في داكشي اللي كيتعلق بالسامبليفيكاسيون ديال لي شيما بلوك. مزيان، التمرين ديالنا كالتالي: عندنا واحد الشيما بلوك شوية كومبليكي. بروميير كيسيون قال لك اسيدي ديتيرميني لا فونكسيون دو ترونسفير ديال السيستيم ديالنا، غادي نحاولوا نسامبليفيو ومن بعد نخرجوا لا فونكسيون دو ترونسفير. دوزيام كيسيون قال لك ديتيرميني لو شيما بلوك ا روتور يونيتير. قال لك اسيدي هاد السيستيم ديالك حولوا للشيما بلوك ا روتور يونيتير. خاصنا نكتبوا على الشكل التالي: تكون عندنا واحد الكومباراتور، تكون عندنا هنايا لا شين ديريكت، ابخي لا شين دو روتور سو فورم ان فيل ان روتور يونيتير، تكون على الشكل التالي. قال لك السؤال 3 قال لك ديتيرمين لا فونكسيون دو ترونسفير ديال هذه وقارنها مع اللي لقيتها في الكيستيون لو بروميير كيستيون. غادي نشوفوا واش فريمون ايغو ولا لا، واش غادي تساوى ولا لا. مزيان اخوان، وقفوا الفيديو وحاولوا ديروا واحد ليفور باش تجبدوا هاد 3 كيستيون، ومن بعد تلقوا الفيديو باش تشوفوا التصحيح ان شاء الله. نبداو على بركه الله. مزيان، اول حاجه خاصنا سامبليفيكاسيون. اول حاجه خاصنا نسامبليفيو هاد الشيما ديالنا. باش غادي نبدا؟ اول ملاحظه ديالنا كيبان لينا يمكن نبداو هنايا في هاد البوكل، نبداو هنايا. لا دونك اش من غولاسيون غادي نطبقو بما ان عندنا هنا البليس ولا موان، عندنا الموان، دونك غادي نطبقو ال 5 لا غولاسيون 5. مزيان، دونك اش غادي تولي عندنا او بي بلوز او موان. دونك هادي شحال غادي تولي؟ غادي تولي لك كالتالي. دونك برومييرمون اول حاجه قبل ما نبداو كاع، حيت هنا راه عطانا ا بي ايكال كوم لا فونكسيون دو ترونسفير ديالها، هادي لا فونكسيون دو ترونسفير، هادي لا فونكسيون دو ترونسفير. حيت الا بغينا نخدمو هكاك نكتبو كل وحده هنا غادي تاخد لينا الاسباس. دونك غادي نجيو حتى لهنا وغادي نكتبو كل فونكسيون افيك سون غولاسيون ولا القيمه ديالها، لا غولاسيون ديالها، ومن بعد في الاخر ملي غادي نلقاو ليكسبريسيون فينال اون فونكسيون ديال ا و بي و سي غادي نعوضو بكل وحده بلا فالور ديالها. دونك عندنا ا بي égale 1 seul P plus 1. عندنا B de P égale 2 sur P. عندنا C de P égale à P. مزيان. alors هنا شنو غادي تولي عندنا؟ دونك غادي تولي عندنا لا شين ديريكت اللي هي A sur 1 plus A فوق 1 اللي هو A P تساوي P. مزيان. après نضرب في هادي مزيان. ابخي شنو هي الغولاسيون اللي غادي نطبقو عاوتاني؟ غادي نطبقو لا غولاسيون 2، حيت عندنا جوج ديال لي فونكسيون مالهم اون سيري، جوج ديال لي بوكل اون سيري. دونك غادي نديرو الجداء ديالهم. دونك اشنو غادي تولي هنا؟ plus ou moins. دونك هادي فين هي؟ غادي تولي هنا ا بي فوا دي بي sur 1 plus ا بي. après la chaîne retour et ainsi de suite. مزيان. دونك هادي هي ديال السورتي. مزيان. ابخي شنو غادي تولي عندنا دابا؟ دونك شنو غادي نطبقو عاوتاني؟ غادي نطبقو لا غولاسيون 5 عندنا هنايا موان. دونك عاوتاني غادي نطبقو لا غولاسيون 1 5. دونك شنو غادي تعطينا؟
عطينا لا فورم فينال ديال هذه اللي هي كالتالي. دونك عندنا او بي sur واحد بلس هادي ثاني هادي دونك غادي تولي لنا ا بي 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 fois C de P sur 1 plus AP. مزيان مزيان. Alors enfin غادي نجيو نكتبوها هنايا هنايا دونك ولا نمسحو هادي كاع هنايا ونديرو الريزلتا فينال. مزيان. دونك الريزلتا فينال غادي نحاول نسامبليفيو هادي لأن مزيان. دونك المقام الموحد هو واحد بلس ا بي. دونك الا واحد ما قامناش الباص بعدا غادي نسامبليفيو بي. دونك غادي يبقى لينا ا بي و بي و بي بي اي سور 1 بلس ا بي بلس ا بي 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 سي بي. Donc, allez, il y a la fonction finale. Donc, la fonction de transfert ديالنا البروميير كيستيون. بروميير كيستيون هي مزيان. دوزيام كيستيون شنو قال لي؟ قال لك اسيدي خرج ليا واحد الشيما بلوك ا روتور يونيتير. مزيان. اصلا روتور يونيتير خاصنا نسامبليفيو في الاخر. خاصنا نلقاو شكون هذه اللي غادي نطبقوش. غادي نطبقوا هذه ولا هذه اللي مسامبليفيها اللي غادي نطبقوها هي اللي فيها واحد البوكل ديال روتور يونيتير وفيها ماشي روتور يونيتير اللي فيها واحد لاشين ديريكت الى شين ديال الروتور. يعني فيها ان سور شين ديريكت ان سور شين ديال الروتور. دونك لا غولاسيون شنو الغولاسيون غادي نطبقوا دابا؟ اسمعوا هنايا. دونك عندنا كيستيون دو شنو الغولاسيون غادي نطبقوا؟ لا غولاسيون 4 R4. دونك شنو غادي تولي عندنا هادي؟ دونك سيرو لا غولاسيون 4 شنو كنديرو الطريقه هي اللي كنديرو. دونك تساوي 1 sur CP اهي دايما هنا او بي le comparateur plus ou moins هي la chaîne directe كتولي فيها CP fois هادي après bien sûr مزيان. et après roteur unitaire. donc ها هي الشيما اللي بقى. هذه هي الشيما ديال الروتور unitaire. un rotor unitaire se forme un fil. مزيان. دونك دابا الكيستيون الثالثه شنو هو؟ قال لك اسيدي دابا خرج ليا لا فونكسيون. حاول دير الكالكول ديالك هنايا وشوف واش فريمون غادي تخرج لك لا ميم فونكسيون اللي خرجت لك الفوق ولا لا. مزيان. دونك نمشيو هنايا. المهم نشوفو في الفيديو.
مزيان. الوغ كيفاش غادي نديرو نسامبليفيو هادي. دونك هادي كيف اش من علاقه غادي نطبقو، هادي غادي نطبقو فيها لا غولاسيون 5. علاش اسيدي؟ حيت عندنا هنايا موان، دونك نطبقو لا غولاسيون 5. دونك اشنو غادي تولي هنا؟ تولي عندنا او بي ان سور سي بي فوا مزيان. دونك شنو كنديرو؟ اصلا اول حاجه خاصنا نطبقو لا غولاسيون دو إسان. غادي نطبقو لا غولاسيون دو شنو؟ باش نجمعو هادو. دونك هادي اون سيري، دونك غادي نديرو هاد البوك لا فونكسيون نضرب في هاد لا فونكسيون. دونك اشنو غادي تولي؟ اون ميم طون غادي نطبقو لا غولاسيون 5. دونك هادي شنو غتعطينا؟ الا درنا هادو، الا جمعناهم، هادي الا جمعناهم دابا، دونك نجمعوهم دابا. شنو غادي ندير؟ نمسحو هادي، يمكن نمسحو هنايا، ونزيدو السي بي هنايا. دونك هيا سي بي مزيان. دونك دابا طبقنا لا غولاسيون دو دوكا، غادي نجيو نطبقو لا غولاسيون 5. دونك شنو هي؟ كتقول لك لا غولاسيون 5 كتقول لك اسيدي لا شين ديريكت على واحد بلوس درنا موان لا شين ديال الغوتور اللي هي واحد مضروب في هادي. دونك غادي تولي عندنا سي بي فوا ا بي فوا بي بي sur واحد بلس ا دو بي sur واحد بلس لا شين ديال ديريكت. نبداو ب ا بي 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 نضرب في سي بي sur 1 plus a بي. مزيان. الوغ ابخي سامبليفيكاسيون الاخرى شنو هي؟ اول حاجه خاصنا نديرو الكالكول هنا، نحاولو نسامبليفيو. خاصنا نوحدو المقام ومن بعد نسامبليفيو بالمقام الموحد. دونك اشنو غادي تولي عندنا؟ او بي دونك عندنا 1 sur سي بي ابخي. دونك مزيان. دونك المقام الموحد هو واحد بلس ا، دونك غادي تولي عندنا ا دو بي بي دو بي و سي دو بي هي المقام الموحد. دونك تولي عندنا واحد بلس ا دو بي بلس ا بي فوا بي بي فوا سي دو بي. ابخي شنو الغولاسيون غادي نطبقو لا غولاسيون دو هذا وهذا باش نجمعهم. سي بي سي مزيان. توجور ما نساوش هاد الفليش باش نعرفو لو سونس. مزيان. دونك نمسحو هنايا. مزيان. دونك لا غولاسيون طبقو R2. دونك هادي نديرو هذا في هذا. مزيان. دونك الا درنا هذا في هذا شنو غادي تلاحظوا؟ بما ان ان سو سي بي راه كاين في المقام وكاين في البسط، دونك يمكن نسامبليفي بهذا بهذا. دونك نسامبليفينا به الا درنا هذا في هذا، دونك غادي نسامبلي بالسي بي. دونك اش غتبقى لينا؟ تبقى لك ا بي، غتبقى لك هنا او بي تبقى لك ا بي فوا بي بي sur واحد بلس ا بي بلس ا بي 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 سي بي.
دونك فيريفيو دابا واش هذيك ايكال هذه نا ا بي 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 1 بلس ا بي بلس ا بي. دونك داكشي اللي درنا راه كوريكت مزيان. ما غاديش نتوقفوا هنا، خاصنا نسامبليفي. دونك خاصنا نعوضوا بهاد لي غولاسيون بهاد لي فالور باش نشوفوا لا فونكسيون دو ترونسفير كيفاش غادي تخرج لينا. مزيان. دونك نعاودو بلا غولا كل وحده لا فالور ديالها. دونك اوكي مزيان. دونك ا لا فالور ديالي هي 1 سور بي بلس 1 مزيان. ولا بلا ما نديرو هاد ليطاب نديرو مباشرة لا فونكسيون مباشرة لا فونكسيون ديالنا باش تبقى لنا الاسباس. دونك عندنا نديرو لها واحد لا فالور نديرو لها اش دو بي ايكال اس دو بي سور او دو بي. دونك ايكال هادي. دونك غادي نحاولو دابا نعاودو. دونك ا بي ايكال 1 سور بي بلس 1 فوا بي بي اللي هي جوج سور بي. لتحت عندنا مقام عندنا واحد بلس ا اللي هي 1 سور بي بلس 1 بلس عاوتاني ا اللي هي 1 سور بي بلس 1 فوا بي اللي هو جوج سور بي فوا سي اللي هو بي. دونك غادي نديرو دابا نحاولو نسامبليفيو مزيان. دونك هادي هي لا كومبيان مزيان. دونك غادي نحاولو نشرو. دونك اشنو غادي تولي عندنا بي فوا بي. دونك بي او كاري. دونك اول حاجه جوج في جوج. دونك هنا جوج هنا بي فوا بي. دونك بي او كاري بلس بي هنا بي فوا واحد هي بي. دونك من بعد نحاولو نسامبليفيو لتحت. دونك من بعد غادي نشوفوا شنو هو المقام الموحد. باين بلي المقام الموحد هو اول حاجه عندنا جوج بي جوج على بي مضروب في بي. دونك هاد بي غادي تمشي مع هادي. دونك المقام الموحد غيكون بي بلس 1. دونك نديرو المقام الموحد هو بي بلس 1 بي بلس 1. دونك اش غتولي لنا؟ غتولي لنا هنايا بي بلس 1 بلس 1 بلس 1 هاهي بلس جوج بلس جوج. دونك شوفو فيريفيو واش فريمون داكشي هو هداك او لا. بلس 1 بلس 2 صافي هي هادي. ابري عندنا اش بي ايكال مزيان. دونك عندنا جوج سور بي او كاري بلس بي. دونك عندنا هنا بي بلس عندنا واحد زائد واحد هي جوج مع جوج هي 4 سور بي بلس 1. دونك اشنو غادي نديرو دابا؟ هادي في المقلوب ديال هادي. هادي مضروب في المقلوب ديال هادي. غادي تولي عندنا جوج على بي او كاري بلس بي فوا بي بلس 1 سور بي بلس 4. هادي. دونك نديرو الكالكول ديالنا فينال. هاهي عندنا جوج هادي في هادي. دونك جوج بي بلس جوج على بي او كاري بلس بي فاكتوريال بي بلس 4. دونك هادي هي لا فونكسيون. دونك هادي هي لا فونكسيون فينال ديال السيستيم ديالنا. اخوان كنتمنى بلي فيتكم واحد شي شويه. عرفتوا دابا لا ميثود كيفاش ولينا كنخدموا، حيت الهدف ديالنا من هادشي كلشي لي زيتاب اللي دزنا منها نخرجوا شنو؟ نخرجوا هاد لا فونكسيون دو ترانسفير. نخرجوا لا فونكسيون دو ترانسفير. الهدف ديالنا هو نخرجوا لا فونكسيون دو ترانسفير. دابا غادي نمشيو ليطاب الاخرى. هي دابا راه عرفنا كيفاش غادي نخرجوا واحد لا فونكسيون دو ترانسفير.
دابا خاصنا ننتقلوا كيفاش غادي نمثلوها. قبل ما ننتقلوا كيفاش غادي نمثلوا لا فونكسيون دو ترانسفير، غادي نزيدوا واحد الفيديو اخر غادي نوريكم كيفاش غادي نحدوا لا فونكسيون دو ترانسفير او بوكل فيرمي اي او بوكل اوفيرت. يا ابخي نديروا على الاقل واحد جوج ولا ثلاثه عاوتاني ديال التمارين. يا ابخي غادي ندوزو كيفاش غادي نمثلوا لا فونكسيون دو ترانسفير في دياغرام دو بود. يا ابخي نيكويز. اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.